إنا لله وإنا إليه راجعون. اليوم تلقينا فاجعة بولاية سيدي بلعباس، راحت عائلة كامل تسمم بسبب الأكل تاع برا واللي هو الدجاج، وراح ضحيتها واحد من الأفراد العائلة. عائلة كامل تسبت بسبب تسمم، وراح منهم واحد من العائلة توفى. إنا لله وإنا إليه راجعون. خوتي، ماذا بكم في هذه الأيام تاع الصيف من راهي درجة الحرارة طالعة بزاف، عرفوا عند من تشروا وعرفوا وين تشروا، لخاطرش كاينه ناس ما تخافش ربي، والماكله في الصيف دير هاكله تخسر. كاين لي ناس ما تخافش ربي، يشوف الماكلة خسرت يروحوا يديروا لها واحد الصوالح من les épices باش ما تبانش هذيك الماكلة خاسرة وتروح لها هذيك الريحة ويبيعوها normal. وكاين لي ناس خاف ربي. تما خاوتنا خذوا حذركم، خذوا حذركم، خاصة الايام هذه تاع الصيف. خوتنا راه كاينه ناس ما تخافش ربي وما ديرش حساب كاع العباد، تحوس غير كيفاه.